الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله
لله رب العالمين.